كيفكم؟ احنا هلأ بالطريق لحمامات ماعين. هلأ تعالوا نشوف المغطس عند نهر الأردن. مغطس نهر الأردن وهذه فلسطين. طريقة تعمد المسيحيين. كنائس نهر الأردن. خلفي آثار قواعد الكنائس. كنيسة الأرثوذكس يوحنا المعمدان. ذخائر القديسين وجدت في المائدة المقدسة لكنيسة دير القديس يوحنا المعمدان الأثري في موقع المغطس نهر الأردن. المائدة المقدسة. كنيسة الروس. تل ماريلياس. وادي الخرار. مياه زار العين الساخنة وهي مياه معدنية تستخدم للاستشفاء. هلأ بأخفض منطقة في العالم، البحر الميت. مطل البانوراما على البحر الميت وحفرة الانهدام. وخلصنا هيك الفلوج للبحر الميت. اذا عجبكم الفيديو اعملوا لايك وسبسكرايب للقناة عشان تشوفوا الفيديوهات الجاية، وبشوفكم ان شاء الله بالفيديو الجاي. باي. هلأ بدنا نفوت على المتحف الشعبي للحلي والازياء. يلا.